أعزائي المشاهدين، أهلا ومرحبا بكم في عدد جديد من حصتكم اليومية طعم ومطعم. نقولوها دايما ونعاودوا باللي من خلال حصتنا رايحين تتعرفوا عن مطاعم وعن أطباق جزائرية منها وأجنبية. لحقنا المطعم لو دي دالجي الموجود بباغادو حضرة، يلا نشوفوه. مساء الخير. مساء النور مدام، مرحبا بك وريستورون لو دي دالجي. الله يسلمك. أعزائي المشاهدين، معنا السيد ياسين شيباني أحد مالكي مطعم لو دي دالجي. قل لي سيد ياسين، شحال عندكم اللي فتحتوا المطعم؟ عندنا حوالي سنة. تخي بيان، دوك راكو جدد. رانا جدد. كل شيء مبروك. ان شاء الله نتمنى لكم النجاح والتوفيق ان شاء الله. قل لي، وعلاش سميتوه لو دي دالجي؟ حبينا نربطوا لهذا الاسم التجاري مع الاطباق التقليديه الجزائريه، تكون هناك علاقه يعني. داكوغ، دونك انتوما في المطعم تاعكم تعملوا اطباق جزائريه واطباق عالميه ولا غير تقليديه؟ احنا معروفين بالاطباق التقليديه الجزائريه ونديروا لا كوزين انترناسيونال، لا غاسترونومي انترناسيونال، مي لي جون نو كونيس سورتو بور لا كوزين تراديسيونال الجيريان. تخي بيان. ونديروا الاطباق التقليديه تاع البلدان الشرقيه والعربيه بصفه عامه؟ نديروا الاطباق الجزائريه اولا وبعض الاطباق المغربيه. دونك الاطباق السائده هي اطباق تقليديه جزائريه. واش حضرتوا لنا اليوم سيد ياسين؟ نخلي له الشيف فني عبد الرحمن هو اللي ان شاء الله يقدم لك طبق تقليدي اللي راح تشوفيه معاه ان شاء الله. تخي بيان، يلا نشوفوه. أعزائي المشاهدين، أنا مع السيد فني عبد الرحمن رئيس طهاة مطعم لو دي دالجي. مرحبا بكم في الله يسلمك. الله يسلمك. سيد عبد الرحمن، واش حتحضر لنا اليوم كطبق؟ اليوم حنحضر لكم ان جيغو دانيو فارسي على اورينتال، يعني فخذ خروف محشي على الطريقة الشرقية. نعم. وشنو هي مكونات؟ المكونات تو دابور عندنا لو جيغو، ان جيغو الفخذ ديزوسي، نحولوا العظم، نحولوا العظم كاع فوالا. وعندنا لا فيونداشي اللي نحشيو بها. المكونات هي عندنا زيت، بصل، قرفه، فلفل كحل، ملح، معدنوس، شامبينيون، السمن، عندنا الاعشاب لو تان، الرندو والزعتره، عندنا بيضاء، وعندنا زبده، وعندنا كذلك طماطم وبصله وجزر بور لا ماريناد. تري بيان. وشنو هي طريقة التحضير؟ طريقة التحضير هاوليك. عندنا فخذ عنده ابيبري واحد 1 كيلو يدمي حتى ل 2 كيلو تاع فخذ، نحينا له العظم ودوكا نشرحوه شويه باش نحشيوه بالابيونطاج باش يتوسع وباش يكون سهل الطياب، باش ما يكونش خشين. فوالا، دونك اون فا اوفريغ ان تي بو. هذه وصفة جزائرية تقليدية محض ولا شرقية؟ وصفة تركية دخلت الجزائر، لأنه أنا جامي ما شفتها اللحم محشي باللحم. هذه طريقة تركية بصح واش نهار دخلوا الأتراك الجزائر استعملوها هنايا، ومن بعد ولات شغل ولا معاهم ولات طبق تركي ومام طون جزائري. داكوغ. وهذه يقدموها في الولائم ولا في الولائم في شهر رمضان. تخي بيان. كمل لنا سيد عبد الرحمن. ابخي زافوغ حلينا كاع اللحم تاعنا هكا نخليوه نستعمل، نعاودو نرجعوه في الاخر في الطبق ونديروا له شويه زيت. زيت زيتون ولا زيت عاديه؟ زيت عاديه معليش، باسكو زيت الزيتون عندك شغل شونج لو غو، دونك اون في ان بتي بو كوم سا فوالا. ومن بعديك نديروا شويه هذه الرند ونديروا شويه زعتر هكا ونخلوها تسمى الزيت هذاك يشرب في اللحم، يهبط كاع في اللحم تاعنا. سي جوست ان بتي بو. اون فا ليسي سا. شحال تخليها؟ هذه خليها 11 دقائق ولا لو طون دو بريباري لا فيونداشي. الوقت اللي نستعملوا لا فيونداشي. بور لا فارس عندنا لا فيونداشي، عندنا واحد 500 غرام تاع فيونداشي. دوك نزيدوا لها قطره زيت شويه برك، نحلو شويه هنا في الوسط هكا، نحلو بور فيغ لا فارس. دونك ميم هذه لي فارسي. لي فارسي بيان سور سي ان ميلونج، باسكو اللحم وحده كذاك اللحم ما يجيش، لازم يفوك اون لو تريت، لازم يكون عنده الاخر تاعو البنه تاعو. تو دابا بيان سور سي البصل، اون فا فيغ دو لونيون، سي جوست ان بتي بو.
فوالا نديرو في الكحل. فوالا قرفه. فوالا هنا نديرو شويه ملح. فوالا هنا البرسيل المعدنوس شويه. فوالا ونروحو ديريكتومون لوف. عندنا النوف بيضه كومبليت كومبليت كاريمون معليش. اون فا فيغ سا نفرغوها في الخليط هنا في الوسط هكا باش تبخون كاع لو كونتور. من بعد حتخلط كلش. من بعد نخلطو كلش. انا حسبت لي هذيك تغلقها. لا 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 على بالي قلت هي ثاني نخلطوها هكا كلش. ديرها فارسي. فوالا اون فا فيغ تو لا فيون تاعنا. نستعملوا اللحم تاعنا نقلبوه مليح. فوالا نزيدو شويه هنايا المعدنوس باسكو سي تري بون يدون لو غو. فوالا سي اون روسيت سهله ليك. هاي واجده. نرجعوا اللحم اللي حطيناه يغطوه. نرجعوا اللحم تاعنا نشدوه ديريكتومون كوم سا. هنايا عنده هذاك تاع لو جيغو تاع لا سوغي نديروها هناك باش ما تخسرناش الاخر تاعنا. وهنايا نعاودو نحلو نزيدو سيلوفو واحد يحل على حساب الحجم تاع الجيغو ولا كان كبير دو بريفيرونس تحليه شويه هكايا باش ما يعصاش وباش ما يتكورش. فوالا عندك لو جيغو تاعك. كاش كون فا بروند اون فا بروند دو سيل. انا سي جوست ان بتي بو باسكو من بعد كي يدخل في لو فور دونك حنا لاصوص تاعنا هي تكون ان بو بلو سالي. فوالا اون فا بروند اوسي لي شامبينيون. لي شامبينيون كون فا ايطالي هكايا. انا ما درتش لو جيغو فارسي باغ اكزومبل اون لونغور على الطريقه الغربيه. الأورينتال يجيك شغل قفه يجيك شغل كموسه يعطيك العافيه. فوالا هما يديروه اون سورت دو بوش دو بوش كي فون كوبي اون ترونش. حنا كموسه يقطعوها كوم سا طريفات كي اللي مشوشه. فوالا شوف دايوغ لا بريباراسيون شوف لي شامبينيون جي لي زيتالي درتهمش كاع درتهم غير او ميليو. علاش؟ فوالا هكا باش نحطوا اللحم تاعنا باش تحط كلش باش نلمو تاعنا. فوالا درنا هنايا نزيدو هنايا سمن شويه سمن بور لا سافور بيان سور. هنا نديرو غير في لي كوتي شوفي ما نديروش كاع غير هنايا في لي كوتي حنغلقوها فوالا. ومن بعد كي تغلقيها هذا يفا سيتالي سور لا فيوند. فوالا اون فا اجوتي ان بتي بو دو بور بصح حنا اون با بوزوا بوكو. نديرو اون بتيت بنوازيت هكايا صغيره نديروها هنايا. فوالا هي بعد تحل كلش وحدها كي يدخل في لو فور كلش يتحل وحده. فوالا دوكا نحكموا لا فيوند داشي تاعنا. بسم الله. هاي لا فيوند داشي لا فاس كون ا بريباري. واش درنا هنايا؟ درنا المعدنوس لو سيل ان نوف سيل اي بوافر والقرفه. علاش درت حبه بيض؟ درت حبه باش تلمي اللحم تاعك. تقدر تحبي ولا عندك شويه لا شابلور ديري ان بو شابلور. واش درنا هنايا؟ دوك حنايا نحكموا اللحم تاعنا. بس حنا نديرو فوالا tu peux appeler ça moi je l'ai appelé la bourse du chef. La bourse c'est une bourse كيس كموسه تاع الشيف. فوالا ديري الاخر تاعك. هاي لا فيون داشي. وهنا لا فيون داشي ديري على حساب الحجم تاع الفخذ تاعك. بيان سور ولا كانت كبيره تزيد لا فيون داشي ولا كانت صغيره. حنا درنا تاع كيلو. حنا درنا 1 كيلو يصح حتى 2 كيلو دونك درنا اون ا يوتيليزي واحد 300 غرام با بلوس. il faut pas trop parce que viande avec viande c'est beaucoup. Donc هاي لي 500 غرام. c'est la première fois نشوف اللحم محشي باللحم. on fait ça voilà. donc هنايا ومن بعد نغلقوا. علاش درت حبه بيض؟ درت حبه باش تلمي اللحم تاعك. تقدر تحبي ولا عندك شويه لا شابلور ديري ان بو شابلور. واش درنا هنايا؟ دوك حنايا نحكموا اللحم تاعنا. بس حنا نديرو voilà tu peux appeler ça moi je l'ai appelé la bourse du chef. La bourse c'est une bourse كيس كموسه تاع الشيف. فوالا ديري الاخر تاعك. هاي لا فيون داشي. وهنا لا فيون داشي ديري على حساب الحجم تاع الفخذ تاعك. بيان سور ولا كانت كبيره تزيد لا فيون داشي ولا كانت صغيره. حنا درنا تاع كيلو. حنا درنا 1 كيلو يصح حتى 2 كيلو دونك درنا اون ا يوتيليزي واحد 300 غرام با بلوس. il faut pas trop parce que viande avec viande c'est beaucoup. donc هاي لي 500 غرام. c'est la première fois نشوف اللحم محشي باللحم. on fait ça voilà. donc هنايا ومن بعد نغلقوا. المشاهدين انا ولينا مع السيد عبد الرحمن فني
رئيس طهاة مطعم لو دي دالجي. راهو الحق الفخذ المحشي على طريقة شرقية. قل لي هذا الطبق يمشي مع الشوربة؟ مع الشوربة أنا جو فولي فيغ شغل rester dans l'oriental. Donc j'ai touché l'oriental avec une حريرة marocaine. D'accord, je vais la goûter. مراكشية، هذه اسمها حريرة مراكشية. بسم الله. هذه وش فيها؟ احكي لنا شويه عليها. هذه فيها بون الحريره المراكشيه لي كومبوزي هما يحبوا بزاف لي ليغوم الخضروات. دونك فيها نديروا فيها الجزر، البطاطا، اللفت، الاخر العدس، لي لونتي، فوالا اونسون اي elle est un peu piquante voilà. Et on fait وفيها توابل مروكيه، توابل فيها بزاف توابل. فيها ريحه المتوم. ريحه المتوم فوالا. ريحه المتوم درت فيها بزفتو. فوالا وفيها لو بيكون اوسي، لو بيكون كون سون qui n'est pas, elle est doux, c'est un piquant ماشي حار بزاف. Très bien. وهذه كاين اللي كاين؟ وهذه c'est une petite salade qu'on a préparée avec des bases de la tomate cerise ou la tomate carrément. C'est avec des l'oignon, cornichons, olives, anchois. C'est pour c'est un accompagnement aussi pour le plat. وهذه لا ديكوراسيون كيفاش درتوها؟ Bon, on a fait par exemple une tulipe, une feuille de brique qu'on a pris. كيما ورقة تاع بريك. تاع احنا باش نقولوا تاع البوراك. تاع بوراك، ورقة تاع بوراك. ودرنا ان سيرسو كون افي فرير. وما لازم اون بتيت سالاد هكايا باش تحبط لو غرا اللي في هذا parce qu'il faut de l'oignon, il faut de la tomate, c'est pour couper le gras parce que وهذه لا روسيت تمشي مع هاد لي كروكيت هادوما اللي هادو لي كروكيت هذيك شتي لا فيونداج اللي قعدت لنا قبيلات جي بريفيري ندير حبيبه تاع خوخ بطاطا سكرفشتها طيبتها بعتها في الفور ومن بعد جي لي فارسيها بك لا فيونداج اللي قعدت لنا ودرت حبيبه تاع خوخ على الجيغواز هذا على الجيغواز. سي تري بون. فوالا اون سون لي زيبيس كون ا في بلوس لا سوف كو هذا ما فيهش الرز. ما فيهش الرز. انا جو في با دو ري سي ديريكتومون شوفي لا فيونداج تاعك قبيلات كيما درنا لها الاخر. شوفي درناها الي او ميليو الي سونتري او ميليو اي با بوكو باسكو il faut toucher l'agneau il faut le toucher. وشوفي ما تكسرت ما والو جو كوب بور اون فامي نومبروز باغ اكزومبل هذا الطبق تقدر تستعمل ست عباد، ست افراد من العائله. وهذا شوفلور اللي قلنا عليه. هذا بون سي ان شوفلور فوالا سي ان بيني دو شوفلور à ma façon que j'ai préparé voilà. Il est très bon avec du fromage, de l'oignon, de persillade, sel et poivre et cumin aussi. Mais على هذه الطريقة voilà, c'est plus intéressant de le prendre. J'ai cassé le goût à le chou-fleur avec du fromage. وهذه حبه تاع خوخ بلا فيونداشي هذيك سيتي فوالا لا فيونداشي اللي قعدت كملناها بلا بوم دو تير حبه تاع الخوخ حبه وداخل فيها ثاني فيها فارسي بلا فيونداشي لا بوم دو تير avec des jaunes d'œufs qu'on envoie au four après نسكرفجوها ونحشيوها اون لا برون نحشيوها. هذوما المشاهدين c'est des légumes. C'est des légumes qu'on fait voilà, en julienne, elles sont croquantes. C'est pour donner la couleur à l'assiette. C'est pour un accompagnement d'assiette pour manger. صح elle est crue non خضراء. Bon poché carrément. D'accord. Donc يقدر الإنسان ياكلها خضراء ما يسوى والو. Bien sûr, c'est poché. وهذوما c'est des pommes de terre au four. ماشي مقليين sont croustillantes. رميتوهم شوية في الزيت. رميتهم شوية في الزيت ومن بعد je les ai sautés au beurre. تغليهم بعد تبعتيهم في الفور يروحوا للفور ومن بعد تعاودي تصوتيهم او بور. فوالا بلوس بيان سور لونيون لا تومات سي بور كاسي لو غو تاع لانيو باش الواحد ما يحشي لو غرا هذاك بور كو سا سوا با. سيد عبد الرحمن سي فريمون ديليسيو. صح انا لازم توجور نختم الحصه باش نكمل ناكل على راحتي. مازالنا برك لو ديسير نهضروا عليه. لو ديسير بون سي اون بانا كوتا كلاسيك جو بريباري على فريز. باسكو دوكا انا صح ماشي كامل الناس يعرفوها ماذا بينا تهضرنا عليها. بانا كوتا سي ان ديسير ايطاليان que je voulais toucher aussi la Méditerranée. هذه سي دو لا فريز من فوق. C'est de la fraise gélatinée bien sûr. On peut faire ça avec une confiture même. Une confiture un petit peu gélatinée qu'on écrase la fraise et tout et on fait dessus. Voilà. Et le bas aussi, c'est la crème fraîche, vanille, le lait. Donc la gélatine تحطها من الفوق ولا من التحت؟ Bon, elle constitue égal le dessert. La gélatine. تقدر تيفيتيها. تقدر تيفيتيها. تقدر تيفيتيها. هذه c'est une gélatine كيش يقولوا تاع لي ديسير donc حلال y a pas de problème. C'est uniquement pour les desserts. Voilà. Très bien. نشكرك سيد عبد الرحمن على استقبالك لنا في مطعم لو دي دالجي وعلى استقبالك لنا في المطبخ وتحضيرك لنا هذا الطبق الشهي. نتمنى لك المزيد من النجاح في ميدان الطبخ. ان شاء الله.
أعزائي المشاهدين ندعوكم إلى زيارة مطعم لو دي دالجي لأنه يقدم أكلات تقليدية وعصرية شهية للغاية. وفي انتظار لقائكم في عدد مقبل، تهلاو في روحتكم وابقوا على خير.